خد بالك وانت بتعدي ولا يهمك. ليه ممدوح ده يهمني قوي يا خبر؟ تاني مره لازم تاخد بالك. سمك بيلعبط، سمك من جميع الاصناف. بص ده سمك ده يا دادي. امال ده ايه؟ فستق سمك. شوف ادي عينها وادي مناخيرها وادي بقها وادي ديلها. سمك يا اخي سمك. الله.
اهلا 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 يا اهلا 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 اهلا. تسلم يا امال، لازم تتعبي نفسك، ايه الحاجات الحلوه دي؟ اهو بسلي عادي. وانا كمان اصطدت لك سمك يا امال، هنقعد ناكل فيه يومين. شوفي الله، برافو عليك يا عادل. مش عاجب الولد ده، تعرف تصطاد سمك زي ده؟ طب تعالى معايا كده في اللانش يوم وريني شطارتك. تعالى انت معانا البلاش. بلاش؟ اعمل ايه في البلاش؟ تنزل البحر. انزل البحر عشان كتافه السلخ، ولا اركب اللانش كده واقعد زي الابطال في وسط الموج وانا عمال اصطاد؟ لكن انا وماما بنقعد لوحدنا. يلا يا عزت، ناكل الاول وبعدين نتكلم. قوي الاكل طبعا افضل من الكلام. جميل جميل، دي حاجات جميلة قوي. بلاش قال، ده الصيد ده فن، فن كبير. الله، انتوا عاملين تورلي، انا احبه قوي. الله الله. بابا انت بتحب الصيد اكتر ولا الاكل؟ شايفة الاسئلة البايخة. وبعدين يا ممدوح خلي بابا ياكل. بابا اصلك النهارده بتاكل بسرعة اكتر من كل يوم. عشان عاملين تورلي، وكمان عشان الحق السمك قبل ما ينام. انت هتروح تصطاد تاني؟ امال تيجي معايا؟ انت عارف يا عزت، ممدوح بيخاف يركب اللانش، وانا ما بقدرش اسيبه لوحده. ممدوح؟ معاكي حق، ده انا كنت ناسيك خالص. لا لا، معاكي حق الحقيقة. اسكتي اسكتي، انا قاعد وماسك السناره كده والاقي السناره بتشد، اشد تشد. لازم مسكت سمكه كبيره. سمكه؟ ده حوت. رحت قايم بسرعه، رجلي اتكعبلت في الحبل، كنت هقع في الميه، رحت ماسك في حرف اللانش بايديا، حاجه تخوف، كنت هموت. الحمد لله حصل خير، عشان كده انت باين عليك النهارده مش مبسوط. تيجي نرقص الرقصه الجايه؟ نرقص؟ لا لا لا، كله ده كده قولي كلام غير ده. ليه لا؟ لا انت عارفه انا ما بحبش الحاجات دي ابدا. اوش معاك انا يا ماما؟ ما ينفعش يا حبيبي.
لا ورايا شغل. شغل؟ ايوه النادي البلياردو. باي باي. كل يوم سيبنا ونروح النادي؟ انا هخصمه. عيب تخاصم بابا. مش هو بيسيبنا؟ مش انتي بتزعلي منه؟ ابدا يا حبيبي، انا مش بزعل مع بابا. ما دام هو مبسوط انا كمان ببقى مبسوط. برضه هخصمه. أنا مش بفضل معاك ومش بسيبك أبداً. بناكل سوا وننام في أوضة واحدة وهو سايبين ونام لوحده. أحسن عشان بيشخر. وعلشان أنا بحبك وما بيجيليش أبداً نوم إلا ما بشوفك نايم في سريرك جنبي. اوعى بقى تزعل مع بابا، فاهم؟ فاهم. حصليني.
حد ينام من بدري كده يا امال؟ ايه سلام على اللي انت عايزه؟ تنام اول الليل وتصحى اخر الليل. هي كانت غنوه بايخه. بالعكس دي كلها حنان. انت تنكر ان كل انسان محتاج للحب والحنان؟ وعلى العموم انا مبسوطه قوي علشان صحتني من النوم. ايه والله انا كنت فاكر انك هتكوني متضايقه. ابدا انا احب دايما اكون معاك. لا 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 خليها كده شكلها احسن. زي ما يعجبك. عزت هروح انام بقى. لا لا تعالي تنامي فين؟ امال انا مصحيكي ليه؟ ليه؟ مش عارفه ليه؟ بذمتك مش عارفه ليه؟ طب هاتي ايدك حطيها هنا. حاسه بايه؟ قلبك بيدق. قلبي؟ فين قلبي ده؟ وقلبي هنا. امال ايه؟ معدتي معدتي انا جعان جعان موت يا امال. يعني مصحيني عشان كده؟ امال هي دي حاجه بسيطه. يلا يلا حضريني بايديك الحلوين دول حاجات من اللي تفتح النفس. الصيد احسن كتير. يلا يا امال. حاضر. يلا بينا. وديع؟ لا. ازاي؟ دي فيلت الدكتور وديع. قلت لك لا. طب اذا كنت جرع قول لي دي فيلت مين؟ يلا عاوز تستبحني يا ابوي؟ دي فيلت عزت بيها احمد. طيب مش كنت تقول كده من الصبح؟ امال انا قلت ايه من المسا؟ السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. رايح فين؟ هركب معاك وتروح معانا الملاهي. لا اسمع يا جدع انت،
انا قلت لك الف مره مش هروح الملاهي بتاعتك دي، انا مش فاضي لعب العيال ده. طيب مخاصمك اطلع يا استاذ احمد. اتفضل. الو امل، لازم اقابلك يا امل. امل ردي علي. بلاش تتكلم تاني ارجوك، انسى اننا كنا نعرف بعض. ماما اطلع لوحدي؟ لا يا حبيبي انا جايه معاك.
أو انطقعوا، لا، هنا عصاها. زي بعض، لا، ده انت صعب. خدي واحدة كمان انضربت هي، خدي. يا أخي العب مظبوط، الله. ولو. وهرسي. أنت أو انطقعوا يا أخي، شيك. أو انطق إيه؟ ما هو ده اللي حاصل. يلا نمشي تماما، خلاص هاخد الدور. دور ايه اللي هتاخده يا ولد يا ونطاج؟ يلا يا مال يا ماما، هاخده دور خلاص يا اخي. انا قعد اتفضل. يلا يا اخي نكمل بقى بعدين يوم تاني. المرة دي بقى إذا ما اتخرجناش هخصمك جد يا بابا. طيب يا سيدي. بصي اللي داخلة يا عيني. الو، ايوه يا شريف. بتهربي مني؟ هو قلبك اتغير بالشكل ده؟ هنتقابل يا امال؟ مفيش فايده امال، قلتلك لازم اقابلك. مفيش فايده. من حقي اني اقابلك، لازم اعرف ازاي ده حصل، ازاي اتجوزتي. انت السبب، انت السبب، ارجوك ابعد عن حياتي. مش ممكن ابدا، ازاي تطلبي مني كده؟ قابليني وهتعرفي انك انت السبب. انا هتجنن لو ما تقابلناش. هتتقابلي امال. امال، ما تضطرنيش اجيلك البيت. من حقي على الاقل اني افهم. عاوز تشوفني امتى؟ فاكره يا امال اخر يوم شفنا بعض فيه في اسكندريه؟ ايوه، في نفس المكان. هستناكي الساعه 5. Thank you.
مفيش حاجة اتغيرت والزمن كأنه ما فاتش. لكن احنا اتغيرنا. ما تقوليش احنا، قولي انت اللي اتغيرتي. انا؟ ايوه صحيح، شكلك ما اتغيرش لكن قلبك. قلبي في يوم من الايام قلت ان حبنا هيعيش للابد لنهاية العمر. عمرك لسه بشباب، لكن الحب ده مات، مش كده يا امال؟ ارجوك ما تكلمش عن الحب، المسألة دلوقتي اكبر من الحب. مفيش اكبر من حب دام سنين وسنين. عيلة انا عايشة لها وعشانها. كان ممكن يبقى لنا عيلة واولاد، انت اللي عملتي كده. انت السبب. ازاي؟ عاوز افهم، عاوز اعرف. سافرت وسبتني. انا سافرت علشان ادرس يا امال، مش كنا متفقين على كده؟ انا كنت موافقة وبنتظرك رغم معارضة اهلي. كل يوم كنت بكتب لك جواب. انا كمان كنت بكتب لك. ده في الاول، لكن فجأة انقطعت جواباتك. جواباتك انت اللي انقطعت. ابدا ابدا، انا اللي فضلت مدة طويلة اكتب لك وفضلت انتظر انتظر كلمة واحدة منك من غير فايدة. مش معقول، انا ما سلمتش الجوابات دي. انا اللي رميتهم في البوسطة. كتير كان عنواني بيتغير، كنت بكتب لك عنواني جديد. قلت لك ما سلمتش جوابات منك. ازاي بقى؟ ازاي ده يحصل؟ مفيش غير طريقة واحدة، لازم اهلك. اهلك كانوا بيستلموا جواباتي وخبوها عنك. مش ممكن يعملوا كده. دي الحقيقة يا امال، دي الحقيقة، علشان يجوزوكي واحد غيرك. وجاوبك لفكر ابن عمي، الجواب اللي بتكلم فيه عن الستات الحلوين اللي في باريس، وان فلان وفلان اتجوزوا من فرنسا، وان دي حاجة مغرية قوي. فاكر الجواب ده؟ كان كلام، مجرد كلام، صدقيني. اصدقك وايه الفايدة؟ كان كلامهم ليا ازاي اسيب عريس زي عزت، شاب وغني ولطيف، وانتظر واحد هيتجوز اجنبية. اهو ده اللي كانوا عاوزينه، يحرمونا من بعض، يفرقوا بينا. ازاي يعملوا كده؟ ازاي تقبلي يا امال؟ ماما كانت بتعيط، وبابا كل يوم كان بيتخانق. قول لي اعمل ايه؟ احنا من ذنب، والقدر جمع بينا. فاكره يا امال؟ فاكره اليوم اللي مش ممكن انساه ابدا، اليوم اللي جينا فيه هنا؟ فاكره؟ عيد ميلادك يا شريف. فاكر اليوم ده؟ ايوه، لفينا اسكندريه كلها على رجلينا وقعدنا في كل حته، اتغدينا سندوتشات طعميه وفول، وجبت لي شوكولاته كنت بحبها قوي، كانت فعلا اغلى هديه عندي الشوكولاته. ميرسي يا شريف. اسكندرية جينا هنا. ايوه اديتيني يوم هدية تانية غير دي، هدية كبيرة قوي، لأول مرة بوست ايدك، وبعدين خانت، وبعدين غنى زمن ما فاتش، لسه شاعر بأجمل نشوة حسيت بيها في حياتي. متأسف يا شريف، فاضل حتة صغيرة. أنا راضي بأي حاجة تديها لي. ما اقدرش اديه غير حته الشوكولاته دي. انا مش عاوز غير اني اشوفك يا امال. ما اقدرش ما اقدرش. امال انا استنيت سنين طويله. مفيش فايده مفيش فايده، انا مش ملك نفسي. Thank you.
مفيش حاجة، جت سليمة. استريح شوي. ميرسي يا شريف. أروح بقى. أمال. أمال. لا القدر ولا الحب نقدر نهرب منه. القدر خلانا نتقابل بعد سنين، والحب احنا بشر يا امل، ما نقدرش نمنع قلوبنا انها تحب، ما نقدرش نعيش من غير حب، والى الموت افضل. شريف ما تتكلمش عن الموت. امل انا عشت على امل اني اقابلك وقابلتك، من الصعب علي اني انا اسيبك دلوقتي، مش ممكن. شريف انت جبتني بعربيتي؟ لا عربيتك هناك. طب نروح نجيبها سوا. طيب يلا. دلوقتي نطلع سوا فوق اغير هدومي ونتعشى سوا، ايه رايك؟ يلا. لا لا انا مش عايز اكل. امال انت مش بتقولي امال اني دايما لا القدر ولا الحب نقدر نهرب. انا اللي لادي حق معاكي على طول. القدر خلانا نتابع بعد سنين، والحب احنا بشر يا امال، ما نقدرش نمنع قلوبنا انها تحب، ما نقدرش نعيش من غير حب، والى الموت افضل. وما دام انت صاحيه بقى مبسوطه قومي بينا يا امال تعالي. ما قلت لك يا عزت عندك الطباخ. لا لا انا مش عايز اكل. سيبني بقى يا عزت، عايز انام. اوه طيب على كيفك. صباح على خير.
بقالي سنين ما عمتش بالشكل ده. أنا كمان يا أمال. إيه ده؟ فراولة، أنت بتفكر في كل حاجة كنت بحبها، ما بتنساش حاجة أبداً. أنسى إزاي؟ والسنين الطويلة. سنين الفراق خلتني أفتكر أكتر وأكتر. ومرور الأيام. كل يوم أفكر وأفكر وأتمنى. عايش في قصة حب ومنتظر النهاية. الأمل ما فاتنيش لحظة واحدة. وانتي كنتي عايشة سعيدة. شريف، احنا تقابلنا يا أمال. وايه الفايدة؟ وايه الفايدة؟ مستقبلنا هيكون ايه؟ أرجوكي ما تفكريش في المستقبل. احنا النهاردة مع بعض. وبكرة؟ بكرة هعيش بأمل تاني اني هقابلك بعد بكرة. والنهاية؟ أرجوكي تسيبيني أحلم، حتى الأحلام عاوزة تحرميني منها. أنت لسه خيالي يا شريف. وأنت كمان خيالية. الخيال والأحلام دي نعمة كبيرة للي زينا. الأحلام دي ملكي وأنا حر أعيش فيها. وبتحلم بإيه؟ بإنك بين إيديا وبضمك لقلبي بحنان وشوق السنين الطويلة. ليه؟ ليه حرمونا من بعض؟ وأنت كنت ملكي بقلبك وروحك. لحد امتى هفضل اعيش في الخيال والاحلام؟ لحد امتى؟ شريف، اعذريني يا امال. انت عارف يا شريف مش بايدي، انا لازم امشي. امال، قبل ما تمشي عاوز اقولك انه من حقنا نعيش لحظات سعيده وبريئه كنا محرومين منها. هو هنا جه من البلاد سأل عن حضرتك، ولما عرف انك مش موجوده زعل قوي وقعد يرمي في الكراسي ويخبط في البيبان، وبعدين مسك فازه كسرها. هو فين دلوقتي؟ لاخر ما تعبت العنان. النوم سلام خاصك. لكن انا مصالحاك، ولو انك شقلبت الكراسي وكسرت الفازه. ليه عملت كده يا حبيبي؟ انت هربتي مني، انا كنت عاوز اروح معاكي. تيجي معايا فين؟ طب والكراسي والفازه ذنبهم ايه؟ ممدوح، مش كل حته اروح اقدر اخدك معايا فيها. صحيح انا عودتك على كده، لكن ده غلط. عندك عثمان تقدر تلعب معاه، عندك فتحيه، عندك الاولاد كتير على البحر. انا هتسيبيني تاني؟ انت مش بتسيبني وتروحي المدرسة؟ وانت بتروحي المدرسة؟ او حاجة زي كده. دلوقتي علشان اصالحك اولا هحط لك جنيه بحاله في الحصالة. ثانيا هنتفسح سوا لحد بالليل خالص. هنروح السينما؟ طبعا. نروح الملاهي؟ يا الملاهي كمان زي بعض. صالحين؟ صالحين. دي كمان يا حبيبي. شبعت بقى يا ماما. الله، انت عرفت تصطاد تاني يا بابا؟ امال انت فاهم ايه؟ ده الصيد ده بدمي. يعني انا هقعد لوحدي؟ انت رايحه المدرسه وبابا رايح يصطاد. مدرسه؟ انت بتروحي مدرسه يا امال؟ لا ابدا، اصلي مش فاهم. لا يا ماما، انا فاهم انك ما بتروحيش مدرسه، بس بتسيبيني لوحدي. الله، اما انت عجيب يا اخي، انت عايز تربطها جنبك؟ الحق عليك يا امال، انت اللي دلحتيه. ولا يهمك تروحي مدرسة، تروحي كلية، روحي مطرح ما انت عايزة. سيبيه خليه يبقى راجل. هات يا عثمان. انا مش هتأخر يا حبيبي. اروح معاكي؟ لا بلاش. طيب همشي وراكي من غير ما تشوفيني. لا ممدوح اوعي تعمل كده. دي يا من نسافر بالمركب دي ونبعد عن الناس كلها.
هتعمل معاك؟ ده انا ليا ناس مستنياني. النهارده قدرت اهرب من ممدوح بالعافيه. قبل ما نتقابل تاني ما كنتش بسيبه لحظه واحده. سفرة كنت بترسم فيها؟ دي مش أول صورة لك. في غيرها؟ كتير. وطبعا كنت بترسم صور لبنات تانية.
طبعا، بس كل ما كنت برسم صورة كانت بتطلع عندي. انت جميلة، جميلة قوي يا أمال، أجمل من أي حاجة في الدنيا. بيتهيألك عشان انت فنان، والفنان بيشوف الجمال في كل شيء. قولي انت درست بره الرسم ولا الهندسة؟ درست الهندسة علشان ابقى جدير بيكي، ودرست الرسم علشان اقدر ارسمك وتبقي دايما قدام عينيا زي ما انت دايما في قلبي. انا كنت بحبك قبل ما تسافر، ودلوقتي لسه بحبك. قد حبي؟ قد حبك. انا حبي في عذاب والم وانتظار، انما حبك انت. بلاش تتكلم عن الحب، اتكلم عن حاجه تانيه. بلاش نتكلم خالص. امال هنعمل ايه؟ نرقص. لا بلاش، مش هقرب سني منك. مخدك؟ هبعد عن مخدك. طب نرقص. أرجوك.
فين ممدوح؟ راح البحر هو والبي من بدري. مع البي؟ ايوه. عزت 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 مالك؟ مالك يا عزت؟ مخاصمك. مخاصمني؟ ايوه، ممدوح قال لي اني اخاصمك. تقوم تسمع كلامه؟ مش انت اللي مدلعاه؟ خليتيه يجيني من النجمه يصحيني عشان اروح معاه البحر. تقوم تطور؟ عيط وقال لي انه مخاصمني وراسه الف سيف، لازم اروح معاه البحر. هو مخاصمني علشان خرجت امبارح الصبح، ولما رجعت وقال لي مخاصمني شخطت فيه. هو رخر المره دي زعلان قوي. فاكر ان النهارده عيد جوازنا؟ امال فاكر، فاكر قوي. ازاي مش فاكر؟ طب الليله هنحتفل بيه سوا، انا وانت وممدوح. لوحدنا؟ ايوه لوحدنا. طيب يا ستي. ممدوح انت لسه زعلان مني؟ انا خلاص حرمت، مش هسيبك واخرج ابدا، وحياتك عندي. كل سنة وانت طيب يا عز. وانت طيبة يا حياتي. كل سنة وانت طيب يا ممدوح. انت طيب. انت طيبة. يا سلام يا اخي، ده انت قلبك اسود قوي. كل سنة وحضرتك طيبة. ميرسي يا عثمان. كل سنة وحضرتك طيب. كل سنة وحضرتك طيب. وانت طيب. كل سنة وحضرتكم طيبين. وانتوا طيبين. وان شاء الله السنة الجاية نحتفل بالمناسبة السعيدة دي سوا. الله، انتوا رايحين فين؟ تعالي جنبي يا عثمان، لازم تحتفلوا معانا. يلا يا فتحية. يلا يا استاذ. انت واقف بعيد ليه يا عبد؟ تعالش تصب لنا الشاي. الله، مين ده؟ لازم الاستاذ شريف، انا عزمته. اهلا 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 استاذ شريف، اهلا وسهلا. اهلا، انت اتاخرت شويه. فرصه سعيده قوي، اتفضل. اهلا اهلا اهلا. دي فرصه سعيده قوي، اتفضل. اهلا اهلا اهلا. يا سلام. تعال بقى لما اعرفك على عائلتي الصغيره. أمال، المدينة لك بإنقاذ حياتها. الأستاذ شريف، أنت ما كنتيش في حالة أبداً تسمح لك إنك تشوفيه.
ابننا الوحيد ممدوح اشقى ولد في العالم. اتفضل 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 يا استاذ شريف. لا اسمح لي اقول لك يا شريف، بس انت لازم تعتبر نفسك انك فرد من العائله. حصل لي شرف كبير يا فندم. العفو العفو، انت مش انقذت حياه امال بس، انت انقذت حياتي وحياه ممدوح وحياه دول كلهم، لان امال حياتنا كلنا، حياه البيت ده. الهدية دي لأمال هانم بمناسبة إنقاذها وإنها جت سليمة. طبعا طبعا طبعا. ميرسي قوي. تسمح لي أعتبر الهدية دي مش بمناسبة إنقاذي، خليها بمناسبة عيد جوادي أنا وعزت. أفتكر يبقى لها معنى أكبر. أخجلتم تواضعنا. طيب أستأذن أنا بقى. فرصة سعيدة قوي. صباح يا ممدوح. ما ترد. مع السلامة. يا باي مع الصبابة. دي فرصة سعيدة قوي، انت لازم تعتبر نفسك انك فرد من العائلة. انا بكره هاخد اجازة من الصيد واستناك عشان نروح البلاد سوا، ما تتأخرش. بإذن الله. اتفضل. بس فرصة سعيدة قوي، فرصة سعيدة. مع السلامة. شخص ظريف جدا، انسان نبيل. ايه اللي خلاك تعزم؟ الله، راجل انقذ حياتك، ما عزموش في بيتي. طب مش كنت تقولي؟ اقول لك عشان تقولي لا، ما انا عارفك. انا مش عارف الناس عملوا لك ايه عشان ما تحبيش تختلطي بيهم. ما تفتحي بقى الهديه عشان نشوف فيها ايه. الله الله الله، دي حاجه فخمه قوي. يا سلام، شفت انسان نبيل بالشكل ده؟ الله الله، دي بتدق مزيكا كمان. لا سبتها خالص. الولد ده انت دلحتيه. مش ممكن يكون كل اللي بتعمله ده علشان سبتك وخرجت. حصل حاجه؟ انا عملت حاجه؟ قولي يا حبيبي ما تعذبنيش، انا عملت ايه؟ عملتي اتكلم يا حبيبي ما تخافش. عملتي زي الاراجوز. اراجوز؟ انا اراجوز؟ مش هي بتقول على ماما اراجوز؟ وانكل شريف مش انقذ حياتي، ليه زعلان منه؟ ليه زعلان من اونكل شريف يا ممدوح؟ هو مش اونكل. مش اونكل؟ امال ايه؟ اراجوز. يا خبر، اونكل شريف اراجوز؟ بكره تقول على بابا كمان اراجوز. ايوه بابا كمان اراجوز. ممدوح، انا عمري ما زعلتك، ما تخلينيش دلوقتي ازعلك. عيب تقول علينا اراجوزات، فاهم؟ انا ماما يا حبيبي، وانت اغلى حاجه عندي في الدنيا. مش عايزه اشوفك زعلان، عايزه اشوفك دايما بتضحك. اعز امنيه عندي في الدنيا اني اشوفك بتضحك. خدي كمان. لا ده انت يظهر مش لعيب زي. لا ابدا، انا بلعب كويس. انت مستني حد؟ حد؟ حد مين؟ انا مش مستني حد ابدا. ممدوح ده ولد لطيف شقي. شيش بيش، لازم دلوقتي نازل عفراطه في البحر. انت سايبه لوحده؟ لا جهارده. امال ازاي انت هنا ومش سايبه لوحده؟ خدي كمان. يعني انت مش سايب ممدوح لوحده؟ مين قال لك اني سايبه لوحده؟
استنى يا ولد يا عزت يا لعيب. الله دش. يعني هو مش في البحر لوحده. هو مين؟ ممدوح. الله، انت بتتكلم على ممدوح؟ ممدوح مع امال، ما بتسيبوش ابدا. لا انت اتغلبت تمام، ودي كمان يا عم. انا نزر تعبان النهارده، لما اقوم اخد لي غطس يمكن افوت. وانا كمان اروح، زمان امال وممدوح مستنييني على الغدا. انت مش بتقول انهم في البحر؟ بحر؟ لا، امال ما رضيتش تنزل النهارده، قعدت هي وممدوح في البيت. ما تيجي تتغدى معانا؟ لا معلش. طيب، مستنيك بالليل في الفيلا. لازم يعني؟ هحضر لك الطاوله. لا ده انت عال بتتغلب على طول. وبعدين نروح النادي نسهر سوا. قول لي، مش بتعرف تلعب بلياردو؟ لا ابدا. هغلبك برضه. ما تنساش، مستنيك. رباط. امال، انت خارجه؟ ايوه. انا مش قلت لك شريف جاي؟ معلش. بعدين الراجل يزعل. متأسفة إني هخرج، لأني وعدت ممدوح بكده. شريف، اعذرني. بعد اللي كان هيحصل في الشاليه مش لازم نشوف بعض أبدا. عن إذنك يا شريف. ليه؟ العب ايه؟ ده انت رميتي المضرب. يا خبر، انا لازم بحت قوي. يلا نتغدى. ايه موجود؟ نستعد. رايك السيب؟ جوه. طب قول لها انا موجود. حاضر. حبيبي يلا نخرج. نخرج نروح فين؟ نتفسح بالعربيه. طب زي ما تحب، بس نغير هدومنا الاول. Thank you.
ممدوح يا حبيبي، انا رايحه مشوار وراجع حالا. ما تتضايقش مني، دي اخر مره هسيبك لوحدك. شريف، شريف، متأسفة اني بعملك بالشكل ده، انت عزيز علي قوي، لكن ده غصب عني. وانا كمان غصب عني يا امال، انا مقدر الموقف اللي انت فيه، لكن مش قادر، مش قادر ابدا. سيبني، سافر، خليني ادور عليك ما لقيتش، هتعذب، لكن مش هقابلك. انا كمان مش قادر ابدا. انا عارف قلبك يا امال، لو كان عندي شك في حبك ليا، كنت بعدت عن حياتك. ارجوك، ما تستغلش ضعفي قدام قلبي. احنا مش لبعض. انا بعتبرك مراتي من قبل ما تتجوزي يا عزة. حبي ليكي وحبك ليا اقوى من ورقة جواز بدون حب. وبعدين معاك امال، ليه تعيش مع انسان ما فيش بينك وبينه حب؟ انا عرفت عزة كويس، وممكن اعيش باي طريقة ويبقى سعيد. سيبيه يا امال، سيبيه. وممدوح، ممدوح يعيش معانا، هخليه يحبني، هعمل مستحيل. انت مش فاهم ابدا. فاكر لما عزت قال انت مش انقذت حياة امال بس، انت انقذت حياتي وحياة ممدوح، لان امال حياتنا كلنا. انا لازم اعيش في وسط العيلة دي عشان تفضل. فاهم يا شريف؟ فاهم، فاهم يا امال. مش ممكن تقدر العذاب اللي انا فيه دلوقتي. حبي ليكي مخليني عايش في نار. انا محتاج لك، محتاج لك يا امال. مرة شفت فيلم انا وممدوح عن واحدة بتخون جوزها، وبيوصل بيهم الامر انها بتتفق مع عشيقها ويموتوا. وبعد ما روحت قعدت اعيط، اعيط واقول المجرمه، المجرمه، لازم نبعد عن بعض، هيوصل بين الامر لنهايه مش كويسه. انا عمري ما كنت خايف، حبي لك هيخليني ست خايف. ابعد عن حياتي يا شريف، ده اللي انا كنت جايه اقوله لك. ارجوك تبعد عن حياتي. عن إذنك التليفون. ألو؟ أهلاً أهلاً أهلاً. عايزك ضروري يا عزت، مسألة مهمة قوي، لازم تيجي دلوقتي حالاً. دلوقتي دلوقتي؟ زي بعض. ده عمك شاهين هينبسط قوي لأني نازل فيه غلب. جايلك حالاً. أمال حبيبتي. الله، مالك؟ في حاجة يا حياتي؟ أيوة يا عزت. الله، أنت بتعيطي؟ بتعيطي وأنا موجود؟ إيه اللي مزعلك؟ عزت، أرجوك ما تسيبنيش أبداً، عاوزك تساعدني. أنا زي أي ست في الدنيا، محتاجة الراجل يشعر بيها ويحسسها إنه بيحبها. وأنا مش بحبك يا أمال. لكن أنت مش بتعبر عن الحب ده أبداً. معاكي حق، لكن مش عارف أعبر عنه إزاي. لكن أنا بحبك. صحيح انا مش زي الشبان اللي بيقولوا شعر ويرقصهم وشغل بوليتيكا، لكن مفيش راجل في الدنيا بيحب مراته قد ما بحبك، صدقيني يا امال. اتكلم يا عزيز. ازاي تقولي اني مش بحبك؟ انا ليه مين في الدنيا غيرك انت وممدوح؟ كل لكم، فلوسي، املاكي، حياتي كمان. تعرفي يا امال، انا ساعه ما شفتك بتعيطي الدموع كانت هتنزل من عينيا، لكن مسكت نفسي. ده شعور كويس قوي يا عزيز، لكن انت مش بتقعد معانا ابدا. امال، انا عايز اقول لك على حاجه.
ايوه. انا متضايق من نفسي عشان عندي فلوس كتير وما بعرفش اشتغل اي حاجه، وكمان بيني وبينك حاسس اني ماليش اهميه ابدا، حتى عندك انت ممدوح. اسد انا بحاول اضيع وقتي في الصيد، في البلياردو، في اي حاجه. امال انت بتحبيني؟ تعرفي لو كنت بتحبيني يا امال كنت تغيري عليا زي كل الستات، كنت تروحي معايا مطرح ما اروح، كنت دايما تتخانقي معايا، لكن زي ما قلت لك انا ماليش اهميه عندك. انا بخرج وبضحك وبتفسح، لكن ساعات حاسس ان انا مخنوق، عايز اعيط لان حاسس اني تافه ماليش قيمه، وكمان بالاكتر عشان انت مش بتحبيني ولو شويه صغيره. ازت انا ما كنتش فاهمك ابدا، ما كنتش عارفه انك بتتضايق. ابدا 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 انا مش بتضايق ابدا، بالعكس لما بشوفك انت ممدوح بتلعبوا وبتضحكوا بحس ان انا زوج عظيم، لاني بسعد اعز ناس عندي. ازت انا مراتك ولازم اساعدك، اعذرني انا ما كنتش فاهمه. طيب بقى دلوقتي بقى تسمحي لي اروح النادي. عزت هاجي معاك، ولما تروح بكره تصطاد هروح معاك، احنا عيله ولازم حياتنا تستمر. سامحني انا ما كنتش فاهمه، عشان كده لازم نبتدي من جديد. يعني دلوقتي نروح النادي ومن بكره في الصباح الى السمك البوري والحيتان؟ امال امال. لا وهو البحر هيفيدك جدا، دي رحله على الله. شريف اهو، هلو هلو هلو. علي يجي معانا. عزت الله، ده انقذ حياتك. يا صباح الخير يا صباح الخير يا صباح الخير، اهلا. عال بختك بالسما، النهارده طالعين رحله طول النهار في البحر، ما عندكش مانع طبعا تيجي معانا. اتفضل. اتفضل اتفضل يا امال يا حبيبتي. لا والله لا تتفضل انت، اتفضل. اهلا اهلا اهلا. لا مرحبا، اهلا وسهلا. ايه ده يا عزيز، مفيش سمك في البحر ده؟ انت عايزه يطلع لك سمك من اول يوم؟ ده الصيد ده فن كبير. لا ميرسي. كلتو؟ ميرسي قوي. نروح بقى، الجو بقى وحش قوي، ممدوح لوحده. اوه لسه بدري يا امان. ليه متضايقه مني يا امان؟ عزت هو اللي صمم ان يكون معاكم. انا مش متضايقه منك، أرجوك يا شريف تعتبر النهارده وتعبتنا. ده كلام يا أمال، أنا مش ممكن أودعك إلا إذا ودعت حياتي. وبعدين معاك. Thank you.
واعتبرنا الحادث قضاء وقدرا ولا يد لأحد في موته. مع السلامة. متشكر. أمال، أنا مسافر مصر وراجع تاني. أنت اللي أخرتني بعد وقوعه في المية. ده قدر يا أمال، وأنت عارفة إني ما أقصدش. مش كفاية يا عزت، ممدوح كمان أصبح بيكرهني، مش عارفة ليه. صبتك يا خينة ومع مين؟ مع عشيقك يا مكرمة. ممدوح انا ما عملت زي الأرجوز. لا انت عملتي زي الأرجوز وعملته كمان زي اللي في السينما. ايه اللي عملنا زي اللي في السينما؟ موتوا بابا، رحتوا معاه ورميتوه في البحر عشان يموت. ممدوح ما تقولش كده. انتوا موتوا بابا. انت غلطان. انتوا موتوا بابا. Thank you.
ممدوح يا حبيبي، انا قفلت الباب علشان ما تنامش لوحدك، انت لسه صغير لازم تنام معايا. لا لازم انام في اوضه بابا. في اوضه بابا. ممدوح ازيك يا امال؟ انا قلت لك كتير بالنهار ما لقيتكيش.
كنت بدور على مفتاح. أمال أنت تعبانة أوي. أمال كنت منتظر إيه؟ لكن أنا مش عاوزك تعملي في نفسك كده. بكرة ممدوح هيرجع. الإنسان منا غريب. تبقى السعادة قدام عينيه ومش شايفها. ممدوح كان قدامي. كنت بشوفه كل يوم الصبح وأقضي معاه طول النهار. كنا بناكل سوا وننام في اوضه واحده. وعزت كان بيحبنا، كان بيحبنا قوي. كل ده وكنت بدور على حاجه تانيه. فاكر لما كنت اسيبهم ونتقابل؟ فاكر يا شريف؟ وعزت مات وممدوح سابني عشان ابقى حره واقابلك زي ما انا عايزه. مش ده اللي عايزاه كل ست بتحب واحد غير جوزها، انها تبقى حره؟ ليه بتفكري بالشكل ده؟ انا مش دي الحقيقه. واديك انت معايا ومفيش عزت ولا ممدوح. حاجات كتير من عزت ما كنتش حاسه بيها، انما دلوقتي حسيت انها كانت جميله قوي وكانت لطيفه قوي. حاجات صغيره، كلامه، ضحكته، طريقه اكله. الجواز عشره، حياه كامله، والحب مهما كان مش لازم يهدم اسره وبيت. كلامك ده صحيح يا امال، فعلا الحب مهما كان مش لازم يهدم بيت واسره. الحب هو اللي بيبني البيت والاسره، وأسرة من غير حب مش ممكن تعيش. إنما إحنا أمال، إحنا ما هدمناش البيت ده. الغلطة الكبيرة من اللي فرقوا بينا وخلوكي تتجوزي إنسان مفيش بينك وبينه حب. وكانت النتيجة إن إحنا تهنا في طريقنا للسعادة. أنا وإنتي وجوزك وإبنك كلنا تعذبنا ولسه بنتعذب. أمال، كل شيء انتهى. لازم تفكري في السعادة مرة تانية. أي سعادة ممكن نحس بيها ممدوح بيكرهك وبيكرهني. بيكرهني أنا أمه. وحاسس ان انا موتني ابوه. انت عارفه ان احنا ما عملناش كده. يا ريت هو يعرف. يا ريت يحس بعذابي ويقدر عاطفه الام ويرجع البيت تاني. عاوز اشوفه، عاوز اشوف ممدوح. هيرجع يا امال. مش ممكن ابني يقدر يبعد عن امه اكتر من كده. يا ريت، يا ريت. هيرجع وهتنسي العذاب ده كله. انا بحبك ولازم نبتدي من جديد. لو كنا اتجوزنا زمان ممدوح ده كان بقى ابننا. لما هيرجع هكون له أب وهنبقى عيلة واحدة. أمال، أنت ما عندكيش ثقة فيا إني أكون أبوه. أنا بحبه أمال، بحبه زي ابني لأنه جزء منك. أبوه مات وأصبح ما عندوش ثقة فيا أنا. هيبقى عنده ثقة فيك شريف. تصبح على خير وعايزك تعرف الحقيقة. زي ما قلت لك ممدوح بيكرهك وممدوح ابني انا. انت تقدر تعيش من غيري، لكن هو ما عندوش حد غيري. هوهب له حياتي كلها وحبي كله. ده رايك؟ انا ما اقدرش اعيش من غيرك.
إن كنت تقدري جربي. أنا هسيبك تعيشي مع ممدوح لوحدكم. صحيح إنه عايز أسيب لكم فلوس كتير، إنما أنتوا هتبقوا محتاجين لأكتر من الفلوس. هتبقوا محتاجين لراجل يحبكم ويحميكم. ممدوح محتاج لإيد كبيرة تمسك إيده زي ما هو محتاج لإيد ناعمة، وأنتي محتاجة لقلب راجل زي ما أنتي محتاجة لقلب طفل. إنما أنا هسيبك يا أمل، هسيبك مادام أنتي عاوزة كده. اعتبر ده وداع بينا. السنارة كده ولاقي السنارة بتشيلي، أشيل تشيلت، رحت قايم بسرعة، رجلي اتكعبلت في الحلقة، كنت هقع في المية، رحت ماسك في حرف اللانش بإيدي، حاجة تخوف، كنت هموت. عارف انها بتحبك قوي، كل يوم بتعيط لانك سبتها، لازم ترجع لها، هي محتاجه لك، وانا كمان يا ممدوح، انا كمان محتاج لك. أونكل شريف هو اللي جابني هنا. أونكل؟ هو مش أونكل؟ لا، هو أونكل. أنت محتاجة لقلب الراجل زي ما أنت محتاجة لقلب طفل. أونكل شريف قال كده.
عنده حق، هو كمان محتاج هنا.